بسم الله الرحمن الرحيم. السماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود وفي الأسحاب العدود النار ذات الوقود يحمل عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نخاف منهم जल्दी إلا न करे, إيمان जल्दी न करे, इत्मीनान से पढ़ ले। मद गुन्ना मोटा बारीक का ख्याल रखते हुए तलफ़ुज़ से। वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद। وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله عزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد والله على كل شيء شهيد. والله على كل شيء شهيد ألم شهيد يرى قلقل करें شهيد. شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. ولهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن بطش ربك إن لشديد الذين آمنوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر لهم غير ممنون لهم جنات تجري لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها من تحتها الأنهار. यहाँ स्टॉप है. من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد هو الودود ذو العرش المجيد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو محيط قرآن محيط यहाँ قلقلة है. والله من ورائهم محيط. والله من ورائهم محيط محيط यहाँ قلقلة करे. محيط आखिर में क्या है? हुरूफ कलकला है. हुरूफ कलकला 5 हुरूफ हैं. जब साकिन हालत में होंगे तो कलकला जाहिर होगा. वल्लाहु मिन वराइहिम मुहीत. ومن ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في मजीद لوح दाल पे भी कलकला करे. मजीद 5 हुरूफ है ना. हुरूफ कलकला क़ाफ क़ा बा जीम दाल. बल हुवा क़ुरआन मजीद. هو قرآن مجيد في لوح محفوظ